بس اخوك في امان، كلها بتحور على المتدور مش جايه في سلكان. خلا وانطه مش عالظبطه ولا واحد معدوم، بيبيع العين شداب مش فاهم فصول. اللي عينه مليانه ما تشوفش منه خيانه، اما الرخيص خبيث عارفك عشان شغلانه. اللي عارفك مصلحه ومقضيها كده سنكحه عشان قرشين او جنيهين، لف عليك زي المروحه. ابلع عشان ما اجيش ابلعك.